داز في فلوريدا، داز في لوس انجلوس، داز في طوكيو، داز في جوهانسبرغ، في فالنسيا. اسمع هادي. داز في فلوريدا، داز في لوس انجلوس، داز في طوكيو، داز في جوهانسبرغ، في فالنسيا، امستردام، داز بزاف ديال الدول. عمري ما جا عندي شي واحد قال لي واش من اللغة هذه ولا ما فهمتش اللغه. Au contraire، انا واحد le moment عمري نسى اللي قلت بعدا في فلوريدا، جالس ما كانت حتى شي مغربي بعد، راه كلشي امريكانيين، واحد الجوج جالسين لهيه côté ديالي. وفي واحد le moment le méchant، the villain of the movie، دار شي حوايج ما عجبوش السيد، ما حسش مع راسو، نقز، بدا كيسب، بدا كيدعي على ال personnage في التلفاز، على الممثل. طلع له في الراس، كرهو، يعني دخل واحد الدرجة في الفيلم. وهذه ثقافة ماشي ديالو، يمكن ما عرفش كيعرف شي حاجة على المغرب ولا ما كيعرفش اللباس اللي كان لابس بنادم، هو نسى، دخل في القصه. ولكن كتجي هنا par exemple، وقعت لينا غير العام اللي داز في طنجه، الفيلم الجديد، مخرج من قدماء المحاربين ديال في المغرب، تفرج ربع ساعة في الفيلم وخرج. من سولوه علاش ما كملتيش، قال لك انا ما عنديش مع الشلحه. واش ما عندكش مع السينما ولا ما عندك مشكل مع الشلحه؟